عادة لما أقول اسمي كاتيا دغري السؤال اللي بعده بيجي كاتيا شو؟ كاتيا صالح. صالح من وين؟ كفرشوبة. كفرشوبة، شو اسم بيك؟ نجيب. أمك؟ سلمى. عندك إخوة؟ ضيع سما ربهم عبال ما أقول لهم أنا خلقانة بحالة حريق. أنا بال99 زهقت منهم هول الأسئلة وقررت أترك البلد ورحت عيش بلندن وأدرس كمان. بلندن شو بصير السؤال what do you do in life. بوقتها أنا كنت عم بشتغل أشر، يعني بقطع تيكتس على السينما وبدرس، فما كنت كتير امبرسيف للإنجليز. بس بعد 9/11 صرت مثل مشيعية وأشر، صرت كتير اكزوتيك. بال 2003 نزل الوحي علي وعلى صدام حسين. صار في كتير طلب لبروديوسرز عرب بيشتغلوا بالتلفزيون وبيسافروا وبيتجرأوا يروحوا على العراق بأرخص من الإنجليز. فبلشت أنا أروح أشتغل بالعراق، بس بدي أعترف إنه الأفلام اللي كنت أعملها كانوا شوي إيراك فور داميز ولبنان فور داميز، هول الدوكيومنتريز اللي بالآخر بينتهوا From the Heart of Beirut أندرو هينتون BBC. أنا اشتغلت عليهم هول الأفلام. ومعظم الافلام اللي عملتهم الدوكيومنتريز فيهم هول الصور اللي مثلا اطاحه التمثال تبع صدام حسين وهيدا الرجال الختيار اللي عم يصفق صوره صدام بالشحاطه، هول انواع الافلام عرفتون. فمعظم المخرجين كانوا كتير بيعرفوا قليل عن منطقتنا. مره كنا رايحين على العراق فايتين من طريق مقصر وصاروا يركضوا ورانا الاولاد، كنا بجيب ابيض وهيك كثير شكلنا اجانب، صاروا يركضوا ورانا الاولاد وانه ظهروا برا وما بدهم يانا. لما وصلنا على الادت اجى المخرج قال لي شو عم بيقولوا؟ قلت له عم يزعبونا عم يرجمونا كانوا يعني انه لنفل. قال لي ما فينا نعملها انه هن عم بيقولوا بدنا مي بدنا اكل. عن جد كثير بيعرفوا قليل عنا. بعد في وحدة صاحبتي فلسطينية عايشة كمان بلندن، مرة واحد سألها قال لها where do you come from؟ قالت له I'm from Palestine. You know Palestine؟ Palestine? Where is Palestine؟ قالت له it's on the border with Jordan, Lebanon, سوريا، عرفات. ولا شيء. جيروسلم كمان ما عرفت جيروسلم، اضطرت تقول له إسرائيل بس كمان ما عرف إسرائيل. قالت له آخر شيء قالت له look do you know Jesus Christ؟ قال لها yes. قالت له إيه he's my neighbor. أنا بعد شي 3-4 سنين من الشغل مع الأجانب صار خلص عن جد ما بقى فيني، صار يرجع عبالي أعمل أفلام أنا عبالي أعملها لإلي بتحكي عن قصص ناس، مش ضروري كل الوقت ما نحكي عن بلادنا لازم نحكي حرب وسياسة. اجى عبالي أحكي هيك عن قصص شخصية شوي أكتر. قررت أعمل فيلم عن عاشورا. عاشورا اللي كلكم تعرفوها هي صور الدم والشباب اللي عم تدمي حالها لذكرى الحسين. أنا بالنسبة لإلي عاشورا بتذكرني بأول قصة حب بحياتي، لأنه كنت من أنا عمري 13 سنة روح على ضيعة أمي النبطية وشارك بهيدي الذكرى لحتى أشوف صاحبي بوقتها. فصاحبي كان كمان يضرب حيدر ونحن نطلع عليه ونقول ويجي بعدين يصف حدي وتضرب ايدي بايده هيك بالغلط. فبالنسبه لإلي هيك عاشورا كانت كل حياتي. بعترف انه ما كنت بحياتي بعرف شو يعني حيدر، لانه هن بيضربوا حالهم بيقولوا حيدر حيدر. حيدر هو لقب امام الحسين باي ذا واي. فعملت فيلم عن هالموضوع ولحقت بنت خالتي اللي هي كانت بوقتها كمان تنزل لحتى تشوف صاحبها، وامها كانت تقول لها يلا ترستقي وتهندمي واصحك ترجعي بلا عريس. فكانت تقضي لها شي 3-4 ساعات قاعدة عم تساوي ميك اب وشعرها ومانيكير وباديكير وتروح عند صالون يعني وبس تلبس اسود.
فصورتها وعملت فيلم كتير لذيذ واشتغل كتير منيح وربح جوائز. بس للأسف ما قدرت أحطه بحياتي على التلفزيون العربي، مع أني عملته للجزيرة، بس لأنه الموضوع حساس. مرة صار يجيني تهديدات على يوتيوب إنه أختك نعتك بدنا نعمل إذا ما بتساوي. أوكي، ما بقى أحكي هيك عن الحسين أنا. بس هيدا الفيلم اللذيذ المهضوم جاب لي أحلى وأكبر بروجي بحياتي، الشنكبوت. الشنكبوت بلش كمسلسل على الويب، بس على الويب، ليحكي بمواضيع شوي جريئة يمكن التلفزيون ما بيتجرأ بعد لحديت هلا يحكي فيها، او بالطريقة اللي نحن بنحكي فيها، وبنشتغل مع ممثلين مش ضروري معروفين. فاول ما بلشت احكي عنه للشنكبوت انه بدي اعمله، قامت علي العالم، معقول راسك بدك تعملي مسلسل على انترنت بالبلد مثل لبنان وبدك تحكي كمان عن هيك مواضيع تعنيف المرأة والعمال الاجانب والمخدرات والفساد، انه عمليات التجميل هيدا الشيء بيسيء بسمعة لبنان، معقول انت كيف بدك تعملي هيك؟ صرت فكر انه عن جد ليه نحن دائما هيك بنفكر انه لا بلا ما ننزل على هيدي المظاهرة بحياتنا مش حنعمل شيء، وانه ما عليك كبينا شقفة ورق على الارض، انه ما عليك كومات الزبالة، ليه دايما بنفكر هيك؟ انا مرة كنت مع ماما بالسيارة ب 82 وقت الاجتياح، ووقفنا حاجز اسرائيلي. فطلب الحاجز وراقة لماما، قال لها اعطيني وراقك. انا بعطيك وراقي لإلك؟ ليه؟ انت اعطيني وراقك. قام ضحك هو ومرقها. وانا من وقتها بحس من بعد هيدي القصه انه اذا واحد قال الحق بيقدر يوصل لشيء. وعلى هالاساس قررتنا انه خلص يلا بنمشي بالشنكبوت، وعملنا الشنكبوت وحكينا عن الكونسيرج اللي تحت بيتي بحط ستيريو عليه زقزقة العصافير ليقدر يصطاد عصافير، وعن جارتي اللي كل يوم بسمعها عم تمعطى قتلة للبنت اللي بتشتغل عندها بالبيت وتعيط لحيواني وما بتعطيها داي اوف، وعن المرة اللي فاتت على عند البوليس لحتى تشتكي على جوزها، واجا قال لها الدركة عم تشتكي على جوزك لأنه عم يضربك، لازم يرجع يضربك بعد هالخبرية. نحن حكينا عن كل هيدول المواضيع وتجرأنا نقولن وربحنا جائزة أمي كمان. فخلص عن جد خلص أرزة وجرة وكويزين اللبناني وطقسنا الحلو، لأنه بحس مثل ما ماما قدرت تقطع على الحاجز وتقول الرسالة اللي بدها إياها، ونحن كمان قطعنا الشنكبوت ومشي كتير منيح. خلص عن جد حاجة هيك كل وقت مغمضين عيوننا على الغلط، يا ريت هيك كل واحد بيقدر يغير شغلة وحدة، بس شغلة هيك صغيرة بتضايقه. كاتيا صالح.